حتى تصبحوا وتربحوا، تصبحوا في الخير وفي الربح وفي التيسير وفي الرزيق وفي الصحيحة، هي المهمة بزاف. مشاهدين ديالي تبارك الله عليكم، كتتابعوني كتشوفوني كتدعموني كتوقفوا معايا، شكرا بزاف اللي خطاكم عليا، راكم حبابي وخوتي وديالي وخواتاتي وخوتي، فرحانة بكم بزاف وحسستوني بواحد الفرحة كبيرة بزاف اللي ما تتصورش ملي كتدعموني كتفرحوني بزاف، داخل الوطن وخارج الوطن، الناس ديال تونس، ديال هولندا، ديال بلجيكا، ديال شنو نقول لكم، الجزائر، ديال تونس، ديال مصر، كلهم هاد الناس هادو كيشوفوني وكيدعموني، شكرا بزاف، شكرا بزاف، كنبغيهم بزاف وكنوجه لهم التحية الكبيرة بزاف، كنبغيهم بزاف اللي خطيهم عليا، وشكرا بزاف بزاف بزاف. دابا انا جيت غادي ندير واحد الكفتة كانت قديمة، كانوا كيديروها الجدود ديالنا، كيديروا هاد الكفتة هادي، كانت قديمة بزاف، ما كانوش المواكن باش كيطحنوا الكفتة، راهم كانوا كيدقوها، ولكن راه صحية وزوينه. حنا بغينا نوريو هاد التقاليد القديمة ان شاء الله يا ربي، بغينا نوريوها. كانوا بهذا الشكل هذا كيدقوا الكفتة. وكانت كتجي زوينة ولذيذه وصحية. دابا ان شاء الله انا بغيت هاد الطريقة هادي غادي نديرها، بغيت نديرها ونوريها للمشاهدين ديالي. اللي بغى باش يدير هاد الطريقة هادي الكفتة، راه كانوا الجدود ديالنا اللي كيديروا هاد الكفتة هادي، وراه كانت لذيذة وصحية، راه زوينة بزاف ولذيذه بزاف، وكيغسل اللحيمه ديالو وكيصاوب شي حاجة نقية وكياكلها نقية ومزيانه. حنا دابا هاد الحوايج القدام افتقدناهم، ما كنديروهمش، كيجينا الامر ساهل، كنمشيو عند الجزار كيطحنها لنا وكنجيو، كيجينا الامر ساهل بزاف، ولكن الصحية هي هادي، هي هادي الصحية اللي كتجي زوينة بزاف. كيدقوها الانسان على يدو، كيشري اللحيمه كيجيبها كيغسلها وكينقيها وكيقطعها مزيان وكيديرها على يدو، راه كتجي زوينة ولذيذه بزاف. ديك الساعة تيشويها ولا يطيبها، راه كياكل شي حاجة نقية، كياكل شي حاجة نقية، كياكل شي حاجة اللي صحية. المشاهدين ديالي دابا الكفتة ديالي ها نتوما هي وجدات، ها هي دكيتها على يدي، ها هي بحال القديمة، الكفتة القديمة اللي كانوا كيدكو. شو عندك الجزار كيدكو الكفتة، ماشي كيشريو الكفتة، كيشريو اللحم وكيدكوها. دابا هي دقيتها انا راسي، ها انتم كتشوفوا فيها الشحمه ديالها، فيها البصله، فيها المعدنوس، كلشي راه مدقوق ومزيان. ها انتم كتشوفوا مزيانه. دابا ما بقى الا ندير لها العطريه وغادي نشويها، واللي بغى يطيبها واللي بغى يشويها واللي بغى يديرها بمطيشه، راه لذيذة كيف ما درتو لها. وفيها الريحة ديالها هكا خضراء، الريحة ديالها مزيانه، لان هذه شحال كانوا كيذوقوها خضراء، ملي كيكونوا كيدقوها عند الجزار راهم كيذوقوها خضراء. دابا هذه هي زوينه، واحد الريحة طالعه منها يا سلام، ديال البصله، المعدنوس، ديال اللحيمه مغسوله مصوبه على القاعده. هذه هي الكفتة اللي كانوا شحال هذه كيدقوا وكيشويوها ولا كيطيبوها، راه كتجي زوينة ومزيانه بزاف وصحية وما فيها حتى شي حاجة اللي ديال الضرورة، وعارف الانسان اش كياكل. الا كلا واحد الكفيته راه عارف راسو اش كياكل، ما فيها والو. طريف اللحم غيشري الكفتة، يشري طريف اللحم يجيبو لدارو، ويدير شوية د البصله، شوية د المعدنوس، ويقبض واحد الشويقير بحال هذا، ويقبض واحد الخشيبه وغادي يدقها، راها كدك، راها مزيانه بزاف وصحية بزاف. ها انتم ها راه كفته بحال اللي لا شريتوها مطحونه بالماكينه، وهي مطحونه بهاد الشويقير دقوقه على اليد، منها كتدخل فيها حتى البصله والمعدنوس وديك الشيء، وراه كتجي هائلة رائعة بزاف. كنتمنى لكم هاد الكفيته هادي، تمنيتها لكل المشاهدين ديالي اللي كيشوفوني، كنتمناهم يصوبوها في البيوت ديالهم، يذوقوها وردوا عليا الخبار. شكرا بزاف اللي خطيكم. ما بقى لي الا نشويها ان شاء الله. الكفيته ديالي هي هذه اللي دقيتها لراسي، هي هذه. هذا عندنا هنا القزبر حبوب مطحون، هاد المعلقة صغيره، عندي معبوره معلقه صغيرة هنايا. عندي هنا فلفله حمراء، معلقه ونص ديال الفلفله حمراء. عندي هنايا الملحة، معلقه ونص. عندي هنايا الكمون، عندي هنا واحد شوية ديال الابزار، واحد شوية. ايوا هذه هي الكفتة القديمة اللي كانوا كيصاوبوها، يطحنوها عند الجزار، كيدقوها ماشي كيطحنوها، هي هذه. احنا عطرنا الكفتة ديالنا، تبلناها بالعطريه ديالها. دابا ما بقالنا الا نشويوها ان شاء الله. غادي تشوفوا الكفيته كي دايرة، طالعه منها واحد الريحة ما شهيتكم بها. وهاد الكفيته هادي انا كنوريها لكم، بقاو تصاوبوها، بقاو تجيبوا الحيمه طحنوها لراسكم، دقوها، راه ساهله ماشي صعيبة. واحد الشويقير غيكون ماضي وواحد الخشبة وغادي تدقوها، راه مزيانه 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 بزاف. كنتمناها لكم تذوقوها وتشوفوا هاد الكفيته هادي كيفاش جات. هادي غير دبلوها وكلوها على حسابي، زوينة بزاف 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 بزاف. ها الكفيته ديالنا دقوقه على اليد، الصحة والراحة. مشاهدين ديالي تابعوني تشوفوا حويجات اخرين. دابا نشوي الكفيته وغادي تشوفوها ان شاء الله، وتابعوني وشكرا وبالصحه والراحة اللي خطاكم عليا بزاف، وكنتفكرهم وكنصاوبهم، راهم كيعجبوني بزاف. شكرا بزاف. الكفتة ديالي ها هي كنديرها هذيك كدير في القطبان، ها هي كنديرها في القطبان، ولكن خصها شوية. ها نتوما كتشوفوا ملي توجدي ان شاء الله. دابا انا كنزلقها وكنصاوبها، ملي غتوجد غادي نتلاقاو. شوفوا الكفيته اللي مدقوقه على اليد وطايبه ومصوبه على اليد ومشرمله على اليد، هانتوما غادي تشوفوها كيفاش غتجي ان شاء الله يا ربي. المشاهدين ديالي الكفيته ديالي هي هذه. دابا ان شاء الله ونتلاقاو. خليه في الشوايه شدو. داكشي اللي جبناه. غتهضري؟ لا ما واحد جوج كلمات. يلاه بداي. المتابعين ديالي تابعوني تشوفوا شهيوه اخرى. هاد الشهيوه هادي راه زوينة بزاف ولذيذه وصحية ولذيذه بزاف وبالصحه والراحة. شاهدوني على شهيوات اخرين. المشاهدين ديالي الكفته ديالنا هي شويناها القطيبات، صوبناها، درنا معاها شوية البصله شوية الخضرة، هانتوما كتشوفوا بالصحة والراحة. هاد الشهيوه هادي راه زوينة بزاف ولذيذه وصحية وعلى اليد ونقيه. شكرا بزاف اللي خطيكم عليا. تابعوني في القناة ديالي، غتشوفوا شهيوات اخرين.